قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودون دموتشنا هتوش إن شاء الله كملحة الإعراب تمرتاتشين لاي سلساء عندنا كفلاتشين لاي من نجينيو بالفو تمرت لاي مفعول لأجله ومفعول له ميلو لاينو قماني نبرو سلا مصادر مفعول مطلق نا سلا مفعول مطلق سلوان نو يميتكوتن تمران مالتنا. قال المصنف رحمه الله وإن جرى نطقك بالمفعول له فانصبه بالفعل الذي قد فعله. وإن جرى نطقك نققره بفس إلال مالتهم بتناقر لمالتنا بالمفعول له مفعول له بمبالو سم عينت مفعول له تبلو متاوق قال الله كما فاعلوش كأمستوچو عندو نوسو أنا السم بتناقر فانصبه تنصبه الله بالفعل أي بالفعل الاصطلاحي السم قدمو بمتاو فعل تنصبه الله الذي قد فعله الفاعل من أجله يعني فعل من أجله سراو يهونا يلال قد فعله هو يالو وده فاعل نو مملسو فاعل من أجله يبالال هو يالو دمو يهنياو ضمير متصل دغمو وده فعل نو مملسو استخدام يبالال بمعنى أننا أردنا بالفعل من ولا يفلقناو الفعل الاصطلاحي ضرب نصر نزيلنا قام أكرم ميلون قد فعله سيبال دغمو الهاء مفعول به إيه مفعول به الفعل لا يملس بمعنى الفعل الاصطلاحي هنا صحيحون بمعنى الفعل اللغوي هنا نميون تقبل لماذا؟ لأن الفاعل من أجله إنما يفعل الفعل اللغوي لا الفعل الاصطلاحي ناهن استخدام بلويت أروتال وين تنصبه نصبه بالفعل بدال الفعل على حذف مضاف له فعلا بميتقمو نجار فعل حدث مالنا هون فعل نلوم نشلالن لغوي يتفلقبت بدال الفعل حدث بميتقمو وهو اللفظ نو الذي قد فعله الفاعل من أجله فاعل من أجله سراوي هنا بهونو غزي استخدام يلم معناتهم بالفعل سنلم يتفلقوا الفعل اللغوي نو قد فعله ملو هاء سيملسم كذلك أريد به الفعل اللغوي فلذلك لا يسمى على هذا التفسير أو ليس في هذا البيت استخداما. طيب وهو مفعول له مبالو لعمري بدمي يهونبن يلال محل لا يادرغنو محل لون دغمو بالله ሳይሆን በአላህ ውጭ ባለ ነገር ነው እንግዲህ ከሉጋ ነው የምናወራው በጃሂልያም ይሄን የሚጠቀሙት ነገር ነው لكن شرعا ከሆነ الحلف بغير الله لا يجوز ከአላህ ውጭ ባለ አካል ምንም ይሁን ምን መማል አይቻልም አባቴ ይሙት እናቴ ትሙት የሚባል ነገር የለም በእድሜ ይሁንብኝ በእንትኔ ይሁንብኝ የሚባል ነገር የለም በአላህ Subhanahu Wa Ta'ala ብቻ ነው شرعا ማለት ነው እና ይህ መክሩህ ነው ይላሉ حرام ነው يعني الكراهة عندما تطلق عند المتقدمين متقدموች ዘንድ كراهة የሚለውን ቃል ሲጠቀሙ يريدون به الحرام حرام ለማለት ነው እነሱ የሚያስቡት طيب ለማንኛውም መፍዑል ሊአጅልህ የሚባለው በእድሜ ይሁንብኝ مصدر ነው في نفسه راسو مصدر نو راسو سيل هو توكيد في على زائدانات هلال رفع الاحتمال أو أصلية مصدر ملحوظ في نفسه ويم زائد على ما درجة ميشالات مصدر ملحوظ في نفسه لما نيوم مصدر في نفسه سيبال راسو مصدر نو ليلا ميتكالت نجار يلم لك عندما مفعول مطلق عيد يلم ضربت صوتا إياهن باعتبار دلالته معنى المصدر ይሄ መስተር ልንለው እንችላለን ነዋኢቦች ማለት ነው
ለዚህም መፍዑል ሙጥለቅ እኮ ይባላሉ كما تقدم አይደለም እንዴ ግን ዛታቸው ራሳቸው ግን መስደር አይደለም ተግባባን ምክንያቱም نائب ናቸው እንጂ باعتبار دلالته على المفعول المطلق او على المصدر مصدرን ስለጠቆሙ ነው እንጂ መስደር ያልናቸው ራሳቸው لذاته አይደለም እና እነሱ ለማውጣት ነው ይሄን እያለ ያለው ማለት طيب لكن جنس الفعل غير جنسه مصدر ነው እንበል እንጂ የፊዕሉ አይነት ሌላ ተግባባን ፊዕሉ ሌላ ነው ምን ለማለት ፈልገው መሰላችሁ مفعول لاجله مصدر ነው ግን የፊዕሉ እሱን የሚነስበው ፊዕል መስደር አይደለም ተግባባን እሱን የሚነስበው ፊዕል መስደር አይደለም ሌላ የሱማ ከሆነ ለአስባህ مفعول مطلقا እንደዛማ ቢሆን ነው مفعول مطلق ነበር የሚሆነው وغالب الاحوال ان تراه جواب لم فعلت ما تهواه ምሳሌ ልሰጥም وغالب الاحوال በአብዛኛው የሱ ባህሪ ان تراه ልታየው ነው غالب ያለው ጀሚዕ ማለት ነው ትርጉሙ ይሉናል ምክንያቱም እዚህ ቦታ ላይ አንዳንዴ بمعنى ወይም جواب لما فعلت ሆኖ በአብዛኛው እንደዚህ ሆኖ አንዳንዴ የማይሆንበት የለም ሁሌ جواب لما فعلت ይሆናል ተግባባን የጥያቄ መልስ ይሆናል لما فعلت ለሚለው ጥያቄ መልስ መሆን ይችላል ሁሉ ጊዜ ስለዚህ المقصود بغالب غالب ባለው የተፈለገው جميع الاحوال በማንኛውም ሁናቴ ان تراه ልታየው ነው جواب لم فعلت لما فعلت ለሚለው መልስ ሆኖ ታገኘዋለህ ما تهواه የምትፈልገውን ነገር ለምን ሰራህ تهواه تريده وتقصده تقول ምሳሌ ሊሰጠን ነው قد زرتك خوف الشر زيركه لمن خوف الشر ተንኮልህም ፍራቻ አንዳንድ ሰው ካልዘየረኝ ብሎ አባራም ያስነሳ ስለማይጠፋ ስለዚህ ምንድነው የዘየርኩህ ሊላህ አይደለም ያንተን ተንኮል ፈርቼ ነው ሲል خوف ማል ሻይዱ ይሄ مفعول لاجله منصوب ይሆናል ማለት ነው وغصت في البحر بحر ውስጥ ሰመጥኩኝ ይላል ابتغاء الدر ሉል ወርቅ ለማውጣት ብዬ ገባው لماذا غصت بتل ابتغاء الدر لماذا زرت هو او لماذا زرتني بله تقول خوف الشر መልስ መሆን ይችላል ነው እንግዲህ مفعول لاجله ማለት ይሄ ነው مفعول لاجله በመሰረቱ ልናቀው የሚገባ ነገር አለ ስሞች አሉት አንድ مفعول له ይባላል مفعول له ሁለት المفعول لاجله المفعول لاجله ይባላል ሶስት المفعول من اجله ይባላል ሶስቶቹም የሚፈልግባቸው ነገር እስጥላሐን አንድ ነገር ነው ሉገተን ሁላቸውም አሁንም ተቀራራቢዎች ናቸው مفعول ማለት የሚሰራ ማለት ነው لاجل ذا عليك الشيء الذي فعل الفعل لاجله ድርጊቱ የተሰራው ለሱ ሲባል ይተባል قام زيد اكراما لعمر زيد ቆመ ለምን اكراما لعمر አሁን قيام ለምንድነው የዘይድ መቆም ለምንድነው የተሰራው ለኢክራሚ አምር طبعا ለኢክራሚ አምር مفعول لاجل የሚባለው እንግዲህ ይሄ ነው مفعول له ማለትም እሱ ነው مفعول من اجله ማለትም እሱ ነው مفعول من اجله لاجله ራሱ ነው ከትርጉም አንፃር ማለት ተግባባን طيب ይሄ بحسب الاصل ያለው ትርጉሙን እንተርጉመው ቢባል ነው والا الان እነዚህ ሶስቶቹ ቃላቶች ስያሜ ናቸው አለቀ مفعول لاجله مفعول له مفعول من اجله ይሄ ብቻ አይደለም በነገራችን ላይ مفعول معه አለ ወደፊት ይመጣል مفعول به አለ አልፏል مفعول مطلق አለ አልፏል እነዚህ ራሳቸው ስም ናቸው በአንድ ላይ ሆኖ ማለት ተግባባን طيب مفعول له ማለት እንግዲህ ስሙ ይሄንን ይመስላል وهو احد المفاعل الخمسه ከአምስቶቹ መፋኢሎች አንዱ እሱ ነው مفعول به የሚባል አለ አልፏል مفعول مطلق የሚባል አለ እሱም አልፏል مفعول له ይባላል ይሄ مفعول له ይባላል مفعول من اجله مفعول لاجله አንድ ነው مفعول معه የሚባል አለ አራተኛ ይመጣል አምስተኛ مفعول فيه ይባላል ظرف ነው እሱም ይመጣል ኢንሻአላህ ስለዚህ ይሄ ሶስተኛችን ነው ማለት ነው ከአምስቶቹ እስቲትና እንጨምረው መቼም አንዳንድ ሰዎች مفعول دونه የሚሉ ሰዎች አሉ ስድስት መፋኢል ይሉት ነው በዛን ጊዜ እና مفعول له የሚባለው ይሄ ነው ይሄ مفعول له የሚባለው ሽሩጦች አሉት ማንኛውም مفعول له ሊሆን አይችልም መጀመሪያ እሱን ስንገልጸው ከገለጻው ላይ ይታወቃል ان يكون مصدرا በመጀመሪያ ጊዜ መስደር መሆን አለበት لا بد من كونه مصدرا ምክንያቱም لان المصدر هو الذي يدلنا على الحدث التي تكون للعله
ምክንያት ለመሆን የምትችልን ሐደስ ሊጠቁመን የሚችለው መስደር ነው فلذلك لا بد من كونه دالا على الحدث حدث የሚጠቁም መሆን አለበት المراد بالحدث معنى ነገር ረቂቅ ነገር ማለት ነው وهو الذي يصلح لأن يكون ايش علة ምክንያት ለመሆን የሚችለውም እሱ ስለሆነ ነው መስደር ካልሆነ መፍዑል ሊአጅል ሊሆን አይችልም ማለት ነው لذلك في مثل قوله تعالى خلق لكم فطر الله الله لماذا خلق لكم لن انت ነው የፈጠረው አያ አሁን ይሄ ለሊማ فعلت መልስ መሆን ችሎ ነበር ነገር ግን كم ያለው اسم الذات ነው وليس مصدرا فلذلك لم يكن منصوبا منصوب ሊሆን አልቻለም فوجب كونه مجرورا باللام بلام مجرور መሆን አለበት ነው ይሄ መትኑ ላይ ተናግሮታል وهو لعمري ايش مصدر في نفسه በድሜ ይሁንብኝ مصدر ነው አለ مصدر ነው ሲል غير مصدر እንደማይሆን ያሳያል በሉ አንድ በሉ ይሄ ሁለተኛ وان يكون فضلا መሆን አለበት فضلا ማለት ከአረፍተ ነገሩ እሱ ቢቀር የሚጓደልበት ነገር መኖር የለበትም لا بد من كونه فضلة እሱ فضلا ካልሆነማ አይሆንም فضلا ካልሆነ አይሆንም ተገባነ جماعه لو كان عمدة لا يكون مفعولا ايش لاجله اصلا عمده كهونه يكون ايش مرفوع ነው የሚሆነው عمده كهونه لا يكون منصوبا الا في باب ظن لا ካልሆነ በስተቀር ሊሆን አይችልም وان يكون مذكورا للتعليل وان يفيد العله ብለው ይገልጹታል ለምክንያት መሆን አለበት طيب ምክንያትን የሚጠቁም ይሁን ስንል مفعول به ይወጣል مفعول مطلق ይወጣል مفعول معه ይወጣል مفعول فيه ይወጣል بقيه المفاعل ባጭሩ ሌሎቹ መፋኢሎች ይወጣሉ لماذا እነዛ ለምክንያት አይደለም የሚመጡት مفعول به حدث የሚያልፍበት ነው مفعول معه አብሮት ድርጊቱ የተሰራበትን አካል ነው የሚያሳየው كما سيأتي ان شاء الله تعالى كذلك مفعول فيهم ድርጊቱ ውስጥ የተሰራበት ለማለት ነው فلذلك مفعول له የሚባለው لابد من كونه مذكورا للعله ምክንያትን ለመግለጽ ታስቦ የተጠቀሰ መሆን አለበት ነው ሌሎች መስፈርቶች ኢንሻአላህ ከፍታ በኋላ እናሟላለን السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا في ذكر شروط المفعول لأجله ويم يمفعول لأجله የሚባለውን መስፈርቶች ወይም ዴፊኒሽኑን እያነሳን ነበር وأن يكون مذكورا للتعليل ነው ያለነው ቁመን የነበረው ማለት ነው ካፍታ በፊት وأن يكون المعلل به حدثا معلل به حدث ድርጊት መሆን አለበት مشاركا له في الزمان والفاعل مشاركا له في الزمان والفاعل በፋዒልና በጊዜ አንድ አይነት መሆን አለበት ማለት ነው يا جماعه ምን ማለት ፈልጎ መሰላችሁ ይሄ ምክንያቱ መስደር ነው ብለናል አይደለም መፍዑል ሊአጅል የሚባለው እሱ ነው አይደለም እሱ ይሄ መፍዑል ሊአጅል የሚባለው ነገር መስደሩ ዒለት ነው ዒለት ማለት ሙዓለል አለ ማለት ነው ምክንያት ነው ማለት ምክንያት የምታመጣለት ነገር አለ ማለት ነው ተግባባን ይሄ ምክንያት የምታመጣለት ነገር ጋር ወይም ግስ ጋር ጊዜያቸው ባንድ ላይ የሁለታቸውን ባለቤት ሰብጀክቱ አንድ መሆን አለበት ነው ያለው እንግዲህ በሁለቱ ከተለያየ ወይም ባንዱ ከተለያየ መፍዑል ሊአጅል ሊሆን አይችልም ሊነስብ አይችልም ማለት ነው ተግባባን يا جماعه فمشاركا في الوقت ማለት مثلا تأهبت السفر غدا مثلا تأهبت السفر غدا አሁን ሰዓታቸው የተለያየ ነው ይሄ ተأهبت ተዘጋጀሁ السفر للسفر ነው እንግዲህ للسفر ብለ በላም ተጀረዋለህ እንጂ ሰዓቱ የተለያየ ነው لماذا لانك انما تكون مسافرا غدا ነገ ነው التأهب الان الوقت مختلف فجئت وقد نضت لنوم ثيابها فما عليها الا لبسة المتفضل الى
شاعر فجئت إلى متاهني وقد نضت برقيت يعوتاج هنا خلعت مالتنا فجئت وقد نضت لنوم ثيابها لبسوچان أولالكا لدستري يا አልጋ ቤት ለማለት ነው ኢላ ልብሰተ المتفضل የሀብታሞች ልብስ ካልሆነ በስተቀር የውስጥ ልብስ ለማለት ነው ማህለ ሻሂድ ምንድነው فجئت وقد نضت لنوم نوما ሳይልቀር لأن وقت النوم የምኝታው ሰዓትና የልብስ ማውጣት ሰዓት በተወሰነ ይለያያል መጀመሪያ ከተወጣ በኋላ ነው እንደገና ወደ መተኛት የሚከደው فلذلك لنوم على مفعول لاجله አድርጎ ሊነስበው አልቻለም ማለት كذلك إذا اختلف الفاعل ببالبيتنتم كتلايو يجب جره ولا يجوز أن ينتصب على المفعولية له مفعول له ما رجع يتعلم مثل قولنا مثلا وإني لتعروني لذكراك هزة كمن تفضل العصفور بلله القطر وإني إلى لتعروني تسافر بنيال لي لذكراك أنشم بما استوس كزي هزة انكدك أعطي سفر بنيان كمن تفضل العصفور عصفور كو اندمر قفقفو وفو مالتنا بلله القطر زنابو ارتبوت سيارقف اندميلو نيم من ذا يارقبقبنيا ليان طيب المقصد الآن لذكراك وإني لتعروني لذكراك هزة تعروني يالو فاعل هزة تعروني هزة انكدقاتي يسفر بنيال يالو فاعل ذكرى دقمو فاعل ذكرى المتكلم قطعمي سويا الكاف هذا ذكرى كي الكاف هذا مضاف إليه مصدر مضاف إلى مفعوله وده مفعول يتضيف فاعله تمام فلأجل هذا لاختلاف الفاعل فاعل سلة لا يبال بيت سلة لووته فوجب الجر باللام بلام مجرر وجب متوعل مالنا إذن الخلاصة مفعول لأجله لا بد من كونه مصدرا عند بلو ولا بد من كونه للعلة هولد ولا بد من كونه مشاركا للمعلول في الوقت صوست ولا بد من كونه مشاركا للمعلول في الفاعل صوست عندما مستنى لا بد من كونه فضلة الفاعل ونائب الفاعل النزي عمداوش ناتشو مفعول لأجله لهنو أيتشلو مالتهم بعد ذلك المفعول له ينقسم إلى 3 أقسام القسم الأول أن يكون إيش؟ أن يكون مضافا مضاف لهون يشلال كما في قوله تعالى يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت حذر الموت حذر مفعول لأجله يبال عليه لكنه أضيف تضيف على الموت حذر منصوب على المفعولية لأجله وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره حذر مضاف الموت مضاف إليه طيب إيه عندنا الثاني ولتنيو أن يكون محلا بأل علي قبابت لهون الشلال ضربت ابني التأديب ألقبت بها الأقعود الجبن عن الهيجاء ولو توالت زمر الأعداء أهون نزيبوت علي أصبح إيش محلا للآل ألقبت بت متى مالته فلذلك يكون إيش يكون مضافا ويكون محلا بأل ضربت ابني التأديب خير الثالث أن يكون خاليا منهما ألب من لبتم إضافة من لو بادون تقول مثلا قمت إجلالا لعمر قمت إجلالا أو إكراما ما اللي شاهدوا مننا إكراما إجلالا يالون إيه مفعول لأجل منصوب على متنصب فتحة ظاهرة في آخره وهو لم يدخل عليه على الجبابة كذلك لم يدخل فيه الإضافة من نزوهية اللبة مالنا واضح كالنزه كله من جهة النصب سن ملكت إذا كان منكرا فنصبه أولى من جره أيه نكراك هنا علم كاللبث إضافة كاللبث جر ما درجه يتشعلن جر نصب ما ركوا على المفعولية لأجله يتشعلن منه طيب علي اللبث كهنا دمو جر يتشعلن ضربت ابني للتأديب أولى من قولنا التأديب واضح جماعة خير مضاف كهنا يستوفي الوجهان مضاف كهنا دقمو هلتم يفكران أي كونه منصوبا
وكونه كذلك مجرورا باللام بلام مجرر ይቻላል አሁን ከዚህ የምንወስደው ትምህርት ትልቅ ትምህርት አለ ምንድነው مفعول لاجله የሚባለው ነገር መስፈርቶቹን ቢያሟላ እንኳን لا يجب نصبه منصبه አይወጅብም بل يجوز جره بحرف من حروف العله ምክንያቱም የሚያሳዩ በሆኑ حرف الجሮች ቢጀረር እንደሚቻል بقلت أسايا لأن هذه الشروط ليست لوجوب النصب بل لجوازه لجواز نونجي لوجوب على مهون بدنبنو يمي أسايا ومالتنا والجر يكون أرجح فيما إذا كان إيش بآل كاللبت جر يتشارى عندما بقلت يمي أسايا ومالتنا مفعول لأجله بزيناتنا يقال ثم قال المصنف رحمه الله وإن أقمت الواو في الكلام مقام مع فانصب بلا ملام تقول جاء البرد والجبابة واستوت المياه والأخشابة وما صنعت يا فتى وسعدة فقس على هذا تصادف رشدا إلى وهذا هو المسمى بالمفعول معه مفعول معه مبالو دقمو إيه هنا مفعول معه يبالو أردتني من المفاعل الخمسة السي هنا باب متشمتن لا يبزو بزي اللم بلنا لما نيوم المفعول معه هو الاسم الفضلة الواقع بعد واو أريد بها الدلالة على المصاحبة وهي نص في المعية أو نقول بعبارة أخرى وهو الاسم الفضلة الواقع بعد واو أريد بها المصاحبة نصا أريد بها إيش المصاحبة نصا وسبقت بفعل أو وسبق ذلك الاسم وسبقت الواو فلا إشكال بفعل أو بما يشبه الفعل فعل كدموتي متعال ويمدقمو فعل ميمثل نجر كاسم فاعل اسمه مفعول نزي نجروج كدموت لمتو يشلال مفعول معه بلو مالت إيه هنا لما قلت بقلالو يأكل طيب هو الاسم الفضلة سمناه بمن البتجزي فيخرج منه الفعل مثلا لا تأكل السمكة وتشرب اللبن وتشرب هنا الآن عندما نراه في الظاهر المعية حاصلة معية قال على لمن لكنه في الظاهر هو ليس اسما وإنما هو إيش فعل نص فلذلك خرج الفضلة سنل فخرج نحو اشترك زيد وعمر واصطف بكر وعمر هذه تخرج لأنها عمدانة شو النزي نقرج بكنياتهم الاشتراك الاصطفاف كذلك الاختصام مثل هذه الأفعال تحتاج ሁለት ባለቤት ነው የሚፈልጉት በአንድ ፋይል ብቻ ሊሆን አይችልም ሙፋዓላ ስለሆነ ማለት ነው الاشتراك كزيم الاختصام كزيم ስለሆነ ተግባባን فلذلك وإن حصلت المعية هنا لكن يجب الرفع ولا يجوز أن نطلق عليه اسم المفعول إيش معه أيتان طيب الفضل أصلا الواقع بعد واو بمن البتجزي وخرج بقية المفاعل ليلوجو خرج المفعول به وخرج المفعول المطلق وخرج المفعول له ذلك المفعول فيه الذي سيأتي إن شاء الله تعالى النزيم يوتعل بمولو مالا تقبابان فعندما نقول أريد به المعية معية يتسببت يتشواو سنن وهو العطفة نوم يوتاو على عطف عصبا من نامت أيهونه معية سيهون السو يوتعل اشتراك من يتسبب صلاي هي نص في المعية معية لا ينصم هنا اللبات مثلا عندما نقول ضربت زيدا وعمرا هون هي معية لهون لا يهون لكن ويتنص على اللجم إنه هي مفعول معه لنلو أن نتشلم لابد من كونه نصا في المعية مفعول معه من جنو بالتلو دفنيشنو هني مثلا إن شاء الله متنون لمبرارات بمكتلو درس من أبرار هنا وإلى لقاء آخر فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا